تخيل إنك واقف في نص صحراء إفريقيا، الجو ساكت ومفيش صوت غير الرياح، وفجأة في أقل من 3 ثواني بس الحيوان ده بيوصل لسرعة 110 كيلومتر في الساعة، يعني من ثبات كامل لسرعة عربية مقفلة العداد في غمضة عين. ده مش محرك سيارة ودي مش تكنولوجيا بشرية، ده حيوان من لحم ودم ربنا خلقه بتصميم فريد من نوعه. النهاردة في وثائقي بالمصري هناخدكم في رحلة مع أسرع حيوان بري على وجه الأرض، الفهد. بس الحلقة دي مش بس عن سرعة، لا، الحلقة دي عن حيوان كل حاجة فيه مصممة علشان غرض واحد، انه يفضل حي. حيوان شكله مهين بس حياته صعبة، سريع بس هش، صياد بس مش ملك، وده اللي بيخليه واحد من اكتر المخلوقات اللي تستحق انك تعرف حكايتها. ولو دي اول حلقة بتشوف على القناة، خليني اقول لك احنا هنا بنحكي عن عالم الحيوان بطريقة مختلفة، بالمصري وباسلوب سينمائي وبمعلومات حقيقية. ولو حبيت الاسلوب ده ما تنساش تشترك في القناة، لان ده هيفرق معايا جدا وهيديني دافع كمان اني اكمل. طيب تعالوا نبدأ من البداية الحقيقية، هنفهم ايه اللي بيخلي الفهد بالسرعة دي. لو بصيت على جسم الفهد كويس هتلاقي ان كل سنتيمتر فيه مصمم للسرعة، ودي مش مبالغة، حرفيا كل حاجة. شايف الخطين السود دول اللي نازلين من عينه لحد بقه؟ دول مش للجمال، دول بيشتغلوا زي النضارة الشمسية بالظبط، بيقللوا انعكاس ضوء الشمس علشان الفهد يقدر يركز على الفريسة وهو بيجري في عز النهار. اما بالنسبة لرجليه فهي طويلة ورفيعة، وعضلاته مش ضخمة زي الاسد، لا، دي مصممة للانقباض والانبساط بسرعة فائقة. العمود الفقري بتاعه مرن بشكل مش طبيعي، بيتني وبيرجع تاني، وفي كل خطوة جسمه بيتمدد لدرجة ان رجليه الامامية والخلفية بيعدوا بعض في الهواء. يعني في لحظة معينة اثناء الجري الاربع رجول بيكونوا مش لامسين الارض، طبعا حرفيا بيطير. اما بالنسبه لضوافره فهي مختلفه عن اي قط تاني في العالم. الفهد هو القط الكبير الوحيد اللي مش بيقدر يخبي ضوافره جوه، ضوافره ثابته بره طول الوقت زي المسامير، وده علشان تديله ثبات على الارض وهو بيجري زي الستارز بتاع الكره بالظبط. طيب بالنسبه لقلبه ورئته فهم اكبر من الطبيعي بالنسبه لحجم جسمه، علشان يقدر يضخ دم ويوصل أكسجين بسرعة خرافية لعضلاته أثناء المطاردة. جسم مبني كله حوالين فكرة واحدة، أنا لازم أوصل للفريسة دي قبل ما تفلت. بس هنا بقى السؤال المهم، هل السرعة دي كفاية؟ الإجابة الحقيقية لا، لأن الفهد مش بيجري ورا أي حاجة وخلاص، ده صياد ذكي جدا وعنده استراتيجية وبيفكر قبل ما يتحرك. أول حاجة بيختار الهدف، ومش أي غزالة، ده بيدور على الأضعف أو اللي مش واخدة بالها أو اللي بعيدة شوية عن القطيع. بيراقب وبيستنى وبيقرب ببطء شديد خطوة بخطوة، وبعدين في لحظة واحدة بينطلق. المطاردة بتاعت الفهد بتبقى قصيرة، معظمها بتاخد من 10 ثواني ل 30 ثانية بالكتير، أكتر من كده جسمه مش هيستحمل، علشان درجة حرارة جسمه بترتفع لدرجة خطيرة، ولو فضل يجري أكتر من دقيقة ممكن حرفيا أعضائه الداخلية تتدمر. يعني كل مطاردة هي رهان، يا بيكسب يا بيخسر، وبيفقد طاقة هو محتاجها علشان يعيش. ونسبة النجاح تقريبا 40 ل 50% بس، يعني من كل 10 مطاردات ممكن يكسب 4 أو 5. وحتى لما بيمسك الفريسة المعركة ما بتنتهيش. هنا بقى بتبان مأساة الفهد الحقيقية. الفهد رغم انه اسرع حيوان بري في العالم، هو واحد من اضعف المفترسين الكبار في افريقيا. ايوه دي مش غلطة، هو بالفعل اضعفه. بعد ما بيصطاد وبيمسك فريسته ويبدأ ياكل، جسمه بيبقى منهك تماما، مش قادر يدافع عن نفسه. ساعتها بقى لو جه اسد او ضبع او حتى مجموعة كلاب برية، الفهد بيسيب الاكل ويمشي، مش بيحارب، لانه عارف انه لو اتعور مش هيعرف يجري تاني، ولو مش هيعرف يجري مش هيعرف يصطاد، ولو مش هيعرف يصطاد هيموت. يعني الفهد عايش في معادلة قاسية، لازم يصطاد كل يوم تقريبا علشان ياكل، بس كل مطاردة فيها خطر يتعور أو يخسر الأكل، حياته حرفيا كلها على الحافة. بس وسط كل الصعوبة دي في لحظات في حياة الفهد فيها رقة مش متوقعة. أم الفهد واحدة من أكتر الأمهات تفانيا في عالم الحيوان، بتولد من 2 ل 6 أشبال في المرة الواحدة، والأشبال بيتولدوا صغيرين جدا وعميان، ووزنهم مش بيتعدى ربع كيلو، ومش بيقدروا يمشوا كويس، والأم بتبقى لوحدها، مفيش أب بيساعد. الفهد الذكر مش بيشارك في تربية الأطفال خالص، فالأم لازم تصطاد وتحمي وتربي لوحدها، وده معناه إنها ساعات بتسيب الأشبال لوحدهم علشان تروح تجيب أكل، وفي الوقت ده ممكن أي حيوان تاني يلاقيهم. للأسف نسبة كبيرة من أشبال الفهد مش بتعيش، بعض الدراسات بتقول إن 90% من الأشبال بتموت قبل ما
توصل لسن البلوغ 90%، يعني من كل 10 أشبال ممكن واحد بس يكبر. بس الأم مش بتستسلم، بتفضل تحارب لهم لحد آخر لحظة، وبتعلمهم الصيد من وهم صغيرين، بتجيب لهم فريسة حية وبتسيبهم يتمرنوا عليها، ودي الطريقة الوحيدة علشان يتعلموا ازاي يعيشوا. طيب سؤال كتير من الناس بيسألوه، ايه الفرق بين الفهد والنمر؟ مش هما؟ لا خالص، وده واحد من أكتر الأخطاء الشائعة. الفهد جسمه رفيع وطويل ومصمم للسرعة، خطوط الدموع السوداء تحت عينيه مميزة، ونقط جسمه بسيطة، نقط سوداء صريحة على فرو ذهبي. أما النمر أو الليوبارد جسمه أعرض وأقوى، وعضلاته أكبر، ونقاط جسمه مختلفة. هي مش نقط، هي حلقات شكلها زي الوردة، علشان كده بيسموها روزيتس. النمر بيتسلق شجر، الفهد لا. النمر بيصطاد بالليل غالبا ويستخبى، الفهد بيصطاد بالنهار وبيعتمد على النظر والسرعة. النمر أقوى بكتير في القتال، بس الفهد أسرع بمراحل. يعني لو النمر بيشبه العربية المصفحة، الفهد بيشبه عربية السباق. كل واحد فيهم تحفة في تصميمه، بس الأغراض مختلفة تماما. طب الفهد بيعيش فين؟ تاريخيا الفهد كان منتشر في أجزاء كبيرة من أفريقيا وآسيا، وحتى أجزاء من الشرق الأوسط، بس النهاردة أعدادهم انخفضت بشكل مخيف. معظم الفهود الموجودة دلوقتي في شرق وجنوب أفريقيا، وفي مجموعة صغيرة قوي أقل من 50 فهد لسه موجودة في إيران. 50 بس في بلد بحالها بحجم إيران. إجمالي عدد الفهود في العالم كله دلوقتي أقل من 7000. 7000 فهد بس على كوكب فيه 8 مليار إنسان. الرقم ده لوحده بيقولك قد إيه الحيوان ده في خطر. طيب إيه اللي بيهدده؟ أولا فقدان الموارد. كل ما البشر بيتوسعوا في الزراعة والبنى، المساحات اللي الفهد بيعيش فيها بتصغر، والفهد محتاج مساحات شاسعة علشان يجري ويصطاد. ثانيا الصراع مع البشر. بعض المزارعين بيقتلوا الفهود علشان بتهاجم مواشيهم، وده مفهوم من وجهة نظرهم، بس بيأثر جدا على أعداد الفهود بشكل كبير. ثالثا التهريب والإتجار غير القانوني. في ناس بتصطاد أشبال الفهد وتبيعها كحيوانات أليفة، خصوصا في بعض دول الخليج. الأشبال دي بتتاخد من أمهاتها وأغلبها بيموت قبل ما يوصل، واللي بيعيش في ظروف مش طبيعية خالص. ورابعا مشكلة جينية. الفهود عندها تنوع جيني قليل جدا مقارنة بالحيوانات التانية. العلماء بيعتقدوا إنهم مروا ببوتل نيك، يعني فترة في التاريخ أعدادهم قلت جدا لدرجة إن اللي عاشوا كلهم تقريبا قرايب، وده طبعا بيخليهم أضعف قدام الأمراض والتغيرات البيئية. يعني لما تيجي تفكر فيها، أصل أنت لما تحسبها الفهد ده حيوان عجيب فعلا. أسرع مخلوق على اليابسة، جسمه تحفة هندسية، صياد بيخطط وينفذ بدقة، أم بتضحي بكل حاجة علشان ولادها، بس في نفس الوقت ضعيف بيخسر أكله الحيوانات أقوى منه، أشباله بتموت بنسبة كبيرة جدا، وأعداده بتقل كل سنة. جايز يا سيدي المعلمين لما أنا قلت كده برضو، قلت كده بالظبط. الفهد مش محتاج يكون أقوى حيوان في الغابة علشان يكون مذهل، هو مذهل لأنه بيحارب كل يوم بالأدوات اللي عنده. فاكر لما قلت لك إن الفهد بيوصل ل 110 كيلومتر في الساعة؟ الحقيقة أسرع حاجة في الفهد مش رجليه، أسرع حاجة فيه هي اللحظة اللي بياخد فيها القرار إنه ينطلق. عقله بيحسب المسافة والزاوية والسرعة في جزء من الثانية، وبعدها الجسم بيتحرك. السرعة الحقيقية للفهد مش في عضلاته، في دماغه. وبكده نكون خلصنا الحلقة الرابعة من وثائقي بالمصري، وأنا حقيقي مبسوط إنك وصلت لحد هنا. لو الحلقة دي عجبتك، ولو حسيت إنك اتعلمت حاجة جديدة أو شفت الفهد بعين مختلفة النهاردة، اعمل لايك وسيب كومنت قول لي إيه أكتر حاجة فاجئتك، وأشوفكم على خير الفيديو الجاي، وسلام.